اهلين الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نروح نوريكم مصروف نتاع 85 اورو والله لا 85، وقولوا لي واش زعما راه في حد المعقول ولا جاتني الدعوة غلات اخوتي. المهم شريت هذه ليدل، انا نشريها هذه نتاع ايزيس، كي نلقاها toujours ندي. donc هذه نتاع 3 لتر، 3 يوترو. شريت هذه الزبدة، تعجبني هذه liquide. شريت هذا الشوكوبون، شريت هذه، شريت هذه كانت promo parce que كمل الالوين. شريت هاد ال chips pour les bébés، يجي فيها les paquets هكذا شيبسات من الداخل. شريت حبة كرواسون وواحد الحبة نتاع pain chocolat، هما ما كلاوهمش هما هنايا. شريت زوج تاع فلفل الكحل مقاليش. شريت الومنيوم وحده حتى هي راه قريب تكمل لي. شريت وحده فرينه وشريت وحده gaufrettes، deux paquets crêpes ولدي يبغيهم، وحده نتاع البراونيز هذا ايه. وشريت هذا الموندارين، عندهم شباب بنين يهبل. صبروا باقي deux trois trucs. وهنا جبت هذا وهذه، انا هادو ما نحبهمش، راني en panne، ما مشيتش ل magasin اخرى sinon ما نشريش كاع هادو. وهادي وحده بوب كورن لولادي، c'est tout. هذا هو. est-ce que هادو هما هادو 85 اورو البنات. الخبزة une baguette جاني الدعوة غلات.